نشوف الحالة اللي تليها. هذه حالة تسجيل النصر لهدف التعادل. طبعا المساعد الأول هو من يستطيع الحكم على هذه الحالة. المساعد الأول سمح باستمرار اللعب وسمح بتسجيل الهدف، ونشوف مدى صحة القرار من عدمه. من هنا توضح معنا، هنا بس نلاحظ بدون الخط بدون الجرافيك، لأنه هو اللي أثر يمكن حتى على رؤية المشاهدين. لاحظ أنه قدم لاعب الشباب الآن أقرب إلى خط مرماه من لاعب النصر. أيضا لاعب الشباب الجزء يعني العريض من الجسم هو اللي مواجه وين للكرة، بمعنى أنه ماخذ مساحة أكثر. لاعب النصر كان ماخذ الزاوية الأقل، يعني الأقل عرض في المسافة، لذلك كان جزء كبير من القدم مغطي. أيضا الارتفاع البدني للاعب من فوق كان مغطي جزء كبير. الحالة في مجملها حالة استمرار للعب نجح فيها المساعد الأول للمباراة الثانية على التوالي، وراح نقول ليه المباراة الثانية، راح نورد الحالة اللي تأكد. وصراحة الحكم المساعد خلف زيد من الحكام المميزين في موضوع التسلل، الله يعطيه الصحة والعافية. مباريات متتالية شفتها، يمكن مباراة الأسبوع اللي راح والجولة اللي راحت الاتحاد والاتفاق نجح في حالات جدا دقيقة أوردناها، وراح نستعين اليوم بحالة مماثلة على خطأ اللي هو المخرج، أو استطاع أن نقول الشخص الفني. ما نبغى نحمل كل موضوع القرار ناكله، ولكن واضح أنه فيه سوء فهم من اللي يضع الجرافيك في التسلل، أنه يضعه على أي جزء يراه. لا، يجب أن يوضع الخط اللي يوضع لتحديد التسلل على آخر نقطة من جسم المدافع. لاحظ وين وضع الخط، تحت قدم ليش المدافع. لذلك يمكن أظهر أنه لاعب النصر متقدم، لكن يوضح أنه القدم المفروض الخط هنا يبدأ من الجزء الأخير للقدم، اللي هو بالتالي راح يكون لاعب النصر في أسوأ الظروف على خط واحد. رغم أنه يعني إذا ما شاهدنا البعد اللاعبين عن خط الستة اللي هو خط منطقة المرمى، راح يوضح معانا بعد لاعب النصر أنه أكثر. طبعا الجرافيك موضوع بالخطأ تحت رجل اللاعب، وأكدناها للمرة الثانية. وراح نستعين في لقطة من مباراة الاتحاد والاتفاق مشابهة بنفس الخطأ، ولكن بنجاح من المساعد أو المساعد الأول اللي هو خلف زيد، تعطونا إياه. هذه حالة تسجيل. نشوف أين وضع الخط في مباراة القادسية، تحت القدم الداخلية للاعب القادسية، مما أظهر لاعب الاتحاد كأنه في موقف تسلل، لكن حكم يعني، وهذا اللي الرسالة اللي نبغى نوصلها، متى ما كان التركيز حاضر والوقوف مع ثاني آخر منافس بالشكل الصحيح، قد تظهر قدرات الحكم يمكن أعلى من التقنية اللي موجودة. نلاحظ أنه هنا الجرافيك موضوع وين داخل الرجل الداخلية اللاعب القادسية، لكن برضو نفس الحكم اللي هو خلف زيد سمح باستمرار اللعب، نتج عنه تسجيل الهدف الأول في الجولة 11 لنادي الاتحاد.